هذا ولدي، كنقول لهم عافاكم جيبوا لي ولدي في العيد ميلاد. هذا غير في 2024 دايرة لي عيد ميلاد هنايا. هاد الصورة هذه واقفة تما salle à manger، ها هي salle à manger اللي حدايا. ها شنو حط هو في المحكمة باش يتهرب من المسؤولية ديالو، انا غنقرا عليكم دابا. موكلي، دابا هذا المحامي ديال الطليق ديالي، شنو تيكتب في الطلاق: يوضح للمحكمة الموقره ان المدعى عليها، يعني انا، تعاني من اضطرابات نفسية وتتعالج لدى طبيب نفساني مختص. انا سكينة بن جلون، عطيتكم نمره la carte nationale ديالي AA 1349. اتحدى اي واحد يجيب لي شكون هو سميت الطبيب المختص. ما عرفناش الى يومنا هذا. انا ما عندي حتى شي سوابق اسيدي، والسيد كيكتب لي انا عندي سوابق امراض عقليه، بغى يحيد ليا coûte que coûte. الدراري القضاء ما كيمشيوش، كيمشيو بالحجة والدليل ويشوفوا داكشي واش كاين. سيد الرئيس المحترم، ان موكلي يطلب من محكمتكم الموقره ملتمسا منكم اسقاط الحضانة على المدعى عليها، اسقاط الحضانة على المدعى عليها، يعني أنا، كونها تشكل خطرا كبيرا على الاطفال. انا كنشكل خطر كبير على الاطفال؟ من يشكل خطر كبير على الاطفال هو انت، انت اللي خاص لك اسقاط الحضانه، ماشي حيت عندك الفلوس والنفوذ والخدامات والشيافر داير ليهم سكرك اب صالح. الاب الصالح هو الذي لا يقلب الابناء على امهم.